بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. انتهينا في اللقاء الماضي عند قول الله تبارك وتعالى: أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون. تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين. بعد أن قص الله تبارك وتعالى في هذه السورة التي نعيش معها، سورة الأعراف، قصص الأمم التي أهلكها الله تبارك وتعالى بذنوبها: قوم نوح وعاد وثمود وقوم لوط وأصحاب مدين. قال سبحانه وتعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. ثم وجه الله تبارك وتعالى خطابه إلى هذه الأمم التي أرسل لها النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه أمته، والنبي قد أرسل إلى كل أمم الأرض. فقال سبحانه وتعالى: أفأمن أهل القرى من كل قرى الأرض أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون في غفلتهم، أو أمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون في نشاطهم وقوتهم. أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. مكر الله أن يعاقبهم الله تبارك وتعالى فيأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون، ويأتيهم يوم هم في زهوهم ونشاطهم وقوتهم وكثرتهم وإغداق النعم عليهم، ظانين أن هذا فضله وإحسانه سبحانه وتعالى من أجلهم هكذا، وأن هذا قد أوتوه حقا واستحقاقا وليس استدراجا من الله تبارك وتعالى. فإن نعم الله تبارك وتعالى على الكافر إنما هي تذكير، ثم بعد ذلك تدبير منه سبحانه وتعالى أن يأخذه في غفلته. أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. ثم قال جل وعلا: أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم. أولم يهد لهم، يتبين لهم، يكون هذا إهلاك هذه القرى هداية لهم، نور لهم، بيان لهم، فيعلموا أنهم إن وقعوا فيما وقع فيه أولئك حل بهم ما حل بأولئك. أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها الذين كانوا فيها وأزالهم الله تبارك وتعالى أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ذنوب القرى الأخرى التي أهلكهم الله تبارك وتعالى بها. فما دام أن هؤلاء يفعلون مثل هذه الذنوب فيأتيهم نفس العذاب. أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم أو بذنوب هؤلاء، فإن الله تبارك وتعالى لا يؤاخذ إلا بالذنب سبحانه وتعالى، وهل نجازي إلا الكفور. ثم قال جل وعلا: ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون. هذه القوارع وهذا التذكير وهذا التحذير وهذا ضرب المثال من السابقين وبيان ما حل بهم
يسمع هؤلاء ولكنهم لا يستجيبون، وكأن هذا الخطاب لغيرهم. فقال جل وعلا: ونطبع على قلوبهم. الطبع على القلوب هو أن يغلفها الله تبارك وتعالى بالرين وبالغشاوة فلا يصل إليها نور الهداية، وكأنها تسمع التحذير وتسمع الإنذار وكأنها لا تسمع. ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون. تلك القرى لا يسمعون الحق، وإلا ما طبعا سماع كلام الله تبارك وتعالى وتحذيره وإنذاره سماع أذن، ولكن دون فقه له ودون وعي له ودون قيام بما يستحق هذا السماع، هذا الذي هم عليه، فكأن سمعهم لا سمع. تلك القرى إشارة إلى القرى التي أهلكها الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا لرسوله: نقص عليك من أنبائها. هذه أنبائها يعني أخبارها العظيمة. ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات. يؤكد سبحانه وتعالى بأنه قد جاءتهم رسلهم بالبينات. جاء نوح إلى قومه بالبينات العظيمة، وهود وصالح ولوط. كل رسول أرسله الله تبارك وتعالى إنما أرسله بالآيات الدالات الواضحات على صدقه وأمانته. قال جل وعلا: فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل. فما كانوا يعني تلك القرى ما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل. عاقبهم الله تبارك وتعالى بأنهم لما رأوا الحق وعرفوه ولم يؤمنوا به، فإن الله تبارك وتعالى طمس بصائرهم وغلف قلوبهم وختم عليها، فلا يعني يدخل الحق إليهم عقوبة لهم من الله تبارك وتعالى. كما قال جل وعلا في الآية الأخرى: ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون. ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين. كذلك يعني كذلك الطبع وهذا القفل، يطبع الله على قلوب الكافرين الذين عرفوا هذا الحق ثم جحدوه وكفروا، فعاقبهم الله تبارك وتعالى هذه العقوبة، وهي أن حرمهم سبحانه وتعالى من الهداية. ثم قال جل وعلا: وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين. وما وجدنا لأكثرهم الأمم هذه السابقة من عهد يعني من التزام، يعني لا يلتزمون التزاما ما، بل هم متفصون من كل العهود والمواثيق. فكل عهد كل أمر يأمرهم الله تبارك وتعالى بها لا يصيغون له سمع. وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين، يعني أن الله تبارك وتعالى ابتلاهم واختبرهم سبحانه وتعالى، فكان أكثرهم فاسقون الفسق والخروج عن طاعة الله تبارك وتعالى، خارجين عن أمر الله تبارك وتعالى وطاعته، أي أنه لم يؤمن من تلك القرى إلا القلة، كما قال جل وعلا في قوم نوح: وما آمن معه إلا قليل. وكذلك كل رسول من هؤلاء الرسل الذين أرسله الله تبارك وتعالى لم يكن معه إلا القليل. هذا لوط يقول تبارك وتعالى: فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. ثم قال جل وعلا: ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. أجمل الله تبارك وتعالى في هذه الآية الواحدة خبر موسى النبي عليه السلام من أولي العزم من الرسل من بني إسرائيل من أولاد يعقوب، أرسله الله تبارك وتعالى مخلصا لبني إسرائيل من الظلم الذي وقع عليهم من الفراعنة دهرا من عمرهم، فأرسله الله تبارك وتعالى منقذا هذا النبي الكريم. قال جل وعلا: وهذه القصة موسى في هذه السورة تأخذ مساحة طويلة من هذه يعني السورة، من سورة الأعراف، سواء كان يعني جزء من حياة موسى عليه السلام الرسالي بدءا بدعوة فرعون، ثم الجزء الثاني يعني موسى مع
فرعون. ثم الجزء الثاني من حياة موسى عليه السلام، وهو حياته مع بني إسرائيل في التيه تربية ودعوة لهم، وما عاناه، المعاناة التي عاناها مع قومه بني إسرائيل في أن يقيمهم على أمر الله تبارك وتعالى، ثم ما كان معه ما حصل له من انحراف هؤلاء القوم وبعدهم عن الله ومعالجته، إلى أن يسلم بعد ذلك الأمر لله تبارك وتعالى، ويخبره الله تبارك وتعالى بأن تخليص هذه الأمة وهذا الشعب لن يكون إلا بالنبي الخاتم محمد صلوات الله وسلامه عليه. فأخذت هذه السورة أخذت هذه القصة مساحة طويلة من هذه السورة. أجمل الله تبارك وتعالى خبر موسى في هذه الآية، فقال ثم بعثنا من بعدهم، أي من بعد تلك الأمم التي أهلكها الله تبارك وتعالى، موسى النبي الرسول صلوات الله وسلامه عليه بآياتنا العظيمة، آيات الله تبارك وتعالى، المعجزات التي أظهرها الله تبارك وتعالى على يديه، وكذلك آياته التي أنزلها عليه، آياته المقروءة في التوراة. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه، أرسلناه إلى فرعون. فرعون اسم يطلق على أو لقب يطلق على كل من حكم مصر من هؤلاء الكفار، وملئه الأشراف من قومه الذين كانوا هم سادة الأرض وهم المتحكمون فيها. قال جل وعلا فظلموا بها ظلم، وضعوا الأمر في غير محله، بدلا أن يتقبلوا هذه الآيات ويؤمنوا بها ويعلموا أنها، وقد علموا أنها آيات الله تبارك وتعالى، إلا أنهم جحدوها وأنكروها وجعلوا وصفوها بأنها سحر، وأنها من عمله ومن تدبيره ومن تدبير من معه. فكان قيامهم تجاه هذه الآيات تجاه الظلم، والظلم وضع الشيء في غير محله، بدل الإيمان بها أنكروها وجحدوها. قال جل وعلا فظلموا بها، ثم قال جل وعلا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. فانظر كيف كان عاقبة المفسدين، هذه العاقبة، وهذا تشويق وتوجيه إلى النظر فيما يقصه الله تبارك وتعالى من كيفية هذه العاقبة، وكذلك إخبار بمن عرف هذه العاقبة في أن الله تبارك وتعالى أغرقهم وأهلكهم. انظر واعتبر كيف كان عاقبتهم لما قاموا في وجه آيات الله تبارك وتعالى فجحدوا بها وظلموا بها. فانظر كيف كانت العاقبة. فيكون هذا مرتبط بما قبله، وهو أن مصير هؤلاء المكذبين كان كمصير المكذبين من الأمم السابقة. ثم شرع الله تبارك وتعالى يبين بالتفصيل هذا الذي أجمله سبحانه وتعالى في هذه الآية. فقال وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين. وقال موسى داعيا فرعون إلى الله تبارك وتعالى يا فرعون، هكذا ناداه بلقبه وبمنزلته، إني رسول من رب العالمين. إني مؤكد، هذا رسول من رب العالمين. هذه جملة موجزة، ولكنها تحمل المعنى كله في مهمة موسى وصفته. من هو موسى؟ قال أنا رسول مرسل من رب العالمين، خالق كل هذه العوالم، ربها سيدها ومالكها ومدبرها سبحانه وتعالى. وفيه رد طبعا على دعوى فرعون بأنه رب العالمين، رب هذه الأرض، رب مصر ورب شعبها، وأنه هو الإله المعبود في الأرض، وأنه ليس هناك إله غيره. فقال له أنا رسول من رب العالمين، رب الخلق أجمعين، حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق، قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق، وذلك أني رسول رب العالمين، فحق علي
ألا أقول على الله إلا الحق، وذلك أنني يعني رسول رب العالمين، ورسول رب العالمين لا بد أن يكون صادقا، وإلا يعني لو تزيد أو نقص لعاقبه الله تبارك وتعالى، وأنه هو عنوان لرسالة الرب ورمز لها وهو القائم بها، فلا شك أن كل نقص فيه يتوجه إلى المرسل. فلذلك قال حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق، لأن الله انتدبني واختارني واصطفاني لأن أقوم بهذه المهمة. قد جئتكم ببينة من ربكم. قد جئتكم هنا مخاطبا يعني فرعون وملأه ببينة، آية ظاهرة تبين الحق، ولا يكون يعني لا تتركوا في الحق لمسة. فأرسل معي بني إسرائيل، يعني اترك شعب بني إسرائيل ليخرج من أرض مصر ليعبد الله تبارك وتعالى يعني في هذه البرية كما جاء في التوراة، يعني أطلق شعبي أو شعب بني إسرائيل ليعبد الله تبارك وتعالى في البرية خارج مصر. أنت تستعبدهم وتذلهم وتتخوف منهم، وفعلت بهم وفعلت، تذبح ذكورهم وتترك إناثهم، ويعني تقيمهم في الأعمال الشاقة. أرسلهم، اتركهم يخرجوا ليعبدوا الله تبارك وتعالى كما يشاء بعيدا عن أرضك وعن مملكتك. هذه كانت دعوة موسى، وهو أن يطلب من فرعون أولا أنه رسول رب العالمين، يدعو فرعون إلى عبادة ربه سبحانه وتعالى، أن يطلق يعني الشعب بني إسرائيل ليخرجوا من أرض مصر. قال فأرسل معي بني إسرائيل، أي ليخرجوا. فلننظر ماذا كان رد فرعون على هذه الدعوة الواضحة البينة. يقول له أنا رسول رب العالمين، معي بينة على هذا الأمر، كل ما أطلبه منكم أن تطلق هذا الشعب المسكين ليعبد الله تبارك وتعالى كما شاء في أرض فضاء خلاء. قال أي فرعون إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. طلبه بهذه البينة التي يدعيها، قال له إن كنت جئت بآية، وإن للتشكيك يعني في الأمر، فأت بها إن كنت من الصادقين، أي في زعمك بأنك رسول رب العالمين وأنك مرسل إلينا. قال جل وعلا فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. فألقى على طول، يعني عقب مقالة فرعون ألقى عصاه يعني على الأرض، فإذا هي ثعبان مبين. إذا الفجائية، بمجرد أن ألقاها من يده وصلت الأرض، أصبحت ثعبان مبين، بين واضح لا لبس فيه ولا يعني تمويه في الأمر، هذا ثعبان واضح تمام. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين، يعني أدخل يده في جيبه في شق ثوبه ثم نزعها أخرجها، فإذا هي تظهر هذه اليد بيضاء لكل من ينظر إليها يرى أنها بيضاء، تخالف لون أختها وتخالف لون بشرة يعني موسى، وكانت بشرته سمراء، فتخرج هذه اليد بيضاء، فيتحول لون الجلد مباشرة بعد أن يخرج يده من جيبه. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. عند ذلك يقول تبارك وتعالى قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم. الملأ أشراف الناس، حضورهم الوزراء والكبراء والذين هم بحضرة فرعون وحضرة إيوانه وديوانه ويشاهدون هذا الأمر، قالوا أي لفرعون إن هذا لساحر عليم. إن بالتأكيد هذا مشير لموسى عليه السلام لساحر. والسحر قد كان صناعة لهم وموجودة يعلمونه، ولما رأوا أن يعني تبديل العصا لتكون حية وظهار اليد على هذا النحو نسبوا هذا إلى أنه من السحر الذي
يخلب به السحرة عقول الناس وعيونهم، ويوهمونهم بأن الذي يرونه أمر غير هو الحقيقة والواقع. فإن الساحر لا يقلب الأعيان، السحر لا يحول الأعيان، يعني لا يجعل العصا حية ولا الحجر حيوانا ولا الذهب ولا النحاس ذهب، لا يغير الأعيان، وإنما يغير العيون. فإنما العين هي تتغير بمعنى أنها تنظر إلى هذا الأمر فتراه على ما يقوله الساحر، وليس يعني قد قلب الساحر يعني حقيقة العين، حقيقة هذه الأعيان. فالسحر في العيون وليس في الأعيان. فنسبوا هذا الذي الآيات المعجزة، هذه آيات المعجزة من آيات الرب الخالق سبحانه وتعالى، فإنه حول هذا العين، عين العصا تحولت حقيقة إلى عين آخر، إلى أمر آخر، إلى حيوان آخر، إلى ثعبان. وكذلك يعني سمرة الجلد قد تحولت إلى بياض بلمح البصر بمجرد إدخالها في جيبه وإخراجه. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم بالسحر وأنه خبير به، يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون. ثم اتهموا نيته وأنه يعني أراد بهذه الدعوة التي جاء بها أن يخرجهم هم من أرض مصر. ثم قال لهم فماذا تأمرون، يعني يشاور الملأ بعضهم بعضا ويعرض عليهم فرعون الأمر، ما الذي تأمرون به في مثل هذه الحالة ولمقابلة هذا الأمر الجديد الذي فاجأه. حولوا الأمر هنا، انظر الكذب، حولوا الآية إلى سحر، وجعلوا موسى الذي جاء يطلب أن يخرجوا بني إسرائيل من ظلمهم من أرض مصر ويخرج بهم، أصبحت الأمر كذلك عكسوه، فهو جاء ليخرجهم هم من أرضهم ويمكث هو وقومه في أرض مصر. يريد أن يخرجكم من أرضكم، وهذا تحفيز لهم عليه، وأن الذي يأتي ليخرجكم من أرضكم هذا يعني يستهدف أساس حياتكم. فماذا تأمرون؟ قالوا مشيرين على فرعون أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم. قالوا أفضل شيء أن نبطل يعني بينته هذه التي أتى به فأرجه. الإرجاء هو الإمهال، يعني أمهله لمدة معينة. وأخاه، وذلك أن هارون كان مع موسى في اليد، قد جعله الله تبارك وتعالى نبيا معه، وقد كان مصاحبا له في دخوله على فرعون، كما قال لهم الله تبارك وتعالى فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين، يعني أرسل من الشرطة ومن رسلك في المدائن، مدائن مصر، حاشرين يعني من يجمعون الناس، جامعين للناس، يعني يأتون بهم ليشهدوا يعني مباراة عظيمة بين موسى وبين يعني السحرة. وهؤلاء الحاشرين يأتوك بكل ساحر عليم، يمر في المملكة كلها ويأتوك بكل ساحر عنده علم، وذلك ليجتمعوا ويبطلوا يعني سحر موسى، فيكون هنا يعني نقابلهم سحرا بسحر، كما قال له فرعون فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. هنجيب لك سحر مثل سحرك هذا يغطيه، ونحن عندنا من السحرة الماهرين العالمين من هم أفضل منك ويبطلون يعني سحرك. يأتوك بكل ساحر عليم. قال جل وعلا وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
يعني الأمر أن فرعون أخذ بهذه الاستشارة وبهذه الخطة، فأرسل يعني رسلا منه إلى مدائن مصر، فجمع له السحرة ثم اختلى بهم قبل هذه المباراة الموعودة. فقال له السحرة، قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. يطلبون هل لنا لأجر إذا غلبنا موسى وأبطلنا سحره بسحرنا، فهل يكون لنا يعني أجر عندك، أجر مادي في مقابل يعني غلبهم إن كنا نحن الغالبين أي لموسى؟ قال نعم وإنكم لمن المقربين. ليس فقط يعني أجر عطية وهبة أو راتب ويذهبون، بل وكذلك أقربكم من مجلسي ومن استشارتي، فيكون لهم الحظوة والقربة عنده. قال تبارك وتعالى: قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. يعني أنهم اجتمعوا، وكان هذا في يوم عيد لهم، كما قال لهم موسى: قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. قال جل وعلا: فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. فحشر الناس وقيل للناس: هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. وأتى الناس في وقت ضحى حتى يكون النظر، يعني الكل يستطيع أن ينظر ولا يكون في الليل فتختفي يعني شيء ويكون يخبأ شيء. بل قال لهم موسى: وأن يحشر الناس ضحى، لأن وقت الضحى هو أظهر وقت للنظر. فلما اجتمع الناس على هذا النحو وجاء السحرة على هذا النحو، واتفقوا بينهم وبين يعني فرعون على الأجر، وكذلك وعدهم كذلك بالقربة والحظوة عنده، وجاء الجميع واستعد الجميع. قال تبارك وتعالى: قالوا يا موسى أي السحرة إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. من أول من يبدأ يعني العمل ويبدأ يعني بسحره؟ إما أن تلقي أنت عصاك وإما أن نلقي نحن يعني عصينا وحبالنا. إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا. جعل لهم الأولوية في الإلقاء ليلقوهم. قال ألقوا أي ما عندكم من السحر الذي أتيتم به. قال جل وعلا: فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. لما ألقوا ما عندهم سحروا أعين الناس، لم يقلبوا هذه العصي والحبال التي ألقوها حيات حقيقية، ولكن رآها الناس حيات، حتى أن هذا الساحة التي هي ميدان هذا التنافس قد أصبحت يعني حيات تسعى، حتى إن عيني موسى يعني نفسه قد سحرت، كما قال جل وعلا: فأوجس في نفسه خيفة موسى. خيفة من هذا الأمر العظيم، وذلك أن أعين الناس كلها قد سحرت، وضج الجميع وهاجوا وماجوا بعد أن رأوا يعني هذا السحر العظيم الذي يعني أتى به هؤلاء السحرة العليمون بفنون السحر. قال ألقوا. فلما ألقوا قال جل وعلا: سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. أرهب الناس وأرهب الجميع، حتى إن موسى عليه السلام خشي ألا تكون الآية التي معه كافية لأن تبطل هذا الأمر العظيم. نقف عند هذا إن شاء الله ونكمل في الحلقة الآتية. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.